السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم حسين، رجعنا لكم ب vlog جديد. قبل لا نبتدي ال vlog كل شيء، هو الفيديو ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم، ان شاء الله يوصل 1,000,000 like. شباب وصلوا 1,000,000 like، ترى تعبان وما اقدر اسوي مقطع. نبدأ الحلقة يا شباب، فما اريد اطول المقطع. هسه انتم شو اختارون؟ طبعا هذا اربيل، يا اربيل انا ما طفرت على السعودية. طيب ناخذ هذا، لا ناخذ هذا ويا الثاني، حلو، ناخذ هذا ويا الثاني، نسوي نفسيته، لا نسوي نفسيته. طبعا شباب اذا خسرنا يعني ما ادري اذا اجوا نفس الشي. طبعا هاي نفسهم، شوفوا العراق والعراق، يا العراق، شوفوا جو نفسيتي والله. وي لك هذا كلهم اخر، ما اعطيك والله، ما اعطيك والله، ما اعطيك. هذول كلهم اسود، اخذها مني، تعال، حتى لو ابوك حتى اخذها مني. ولك هذا خذاها، والله ما اعرف لها بعد. كلهم سودان لابسين اسود شباب، والله بعد انا ما اعرف، يعني مو حلوة اسوي هيج وهيج شباب. والله غلطت والعباس، كل شي ما اشوف والله يا شباب. وي نسيت انا اصلا هذا اخوي، لا عم هاي شنو، ما اقدر بعد شباب. خل احسن شي نعيدها من جديد. العفو، راح اخرج اوقف المقطع واجيكم لان المقطع راح يخرب يمكن. وصلنا الفيديو يا شباب، ان شاء الله يوصل 1,000,000 like، واذا ما وصل ما راح اترك اليوتيوب، واذا اترك اليوتيوب كله مقاطع. شباب ان شاء الله هذا الفيديو يوصل 200 like، يا 1,000,000 like احسن. ناخذ اربيل، هاي اربيل الثاني شباب، انا كنت مضرب. يلا نسوي ابدأ. طبعا خطاري يمنا ما اقدر يا شباب. يلا نبدأ الحلقة. واو هاي شنو؟ تعال تعال تعال، والله قوي. اوه وقعني، انذار عندهم، انذار. لا سطرت هم احسن. اوه لك شوفاني على كيف قبر الي. وي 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 والله ما شنو شنو والله. وي وي عصرانا هذولا، ليش ما ينطون لك شنو؟ تعال وي هسه طردوني طردوني. وي والله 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 بطل، والله ابطال، شنو ابطال يابا، قابل مثلي يعني. وي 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 دا دا داخذها شحاتة، العب من المطي شباب. طبعا ولا جول هسه، طبعا الوقت يمكن طويل. امشي امشي، بس تليكم تركض حيل. وي لك شنو؟ وي لكو هم زين انه ما العب، يلا ما العب. شنو اخر هاي؟ طبعا هاي مال الفيديو. وين راح ابدأ الان؟ وي لك لكو لك شنو لك هاي هم انه لك ايه لك جول جول يا شباب، قولنا عليهم. لك yes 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 yes. يلا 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 الله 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 ولك امشي كذا. اوه يوم لك بسلها، والله بسلها، سبقتهم. شو هو سباق؟ لك شنو خذوها منه اليوم؟ والله اليوم لك شنو عثرنا هذا ابن المطي. نزلنا انذار. الله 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 وياك. لك هاي شنو؟ طيت هلي ام داني. لك ولك هسه انا اشوت، هذول ما يخلون. لك خرب خذاها الجولشي وخير. وي لك هاي شنو؟ لك يابا طيرت. لك خلاص الشوط الاول، الشوط الثاني. شباب طبعا وقفت الفيديو، بس العفو مرتين وقفت الفيديو، طبعا وقفت اللعبة. ولك والله خذيتها منهم. وي لك شنو هاي منه؟ خذاك ابن المطي. لك هاكم وش هبيتي؟ ليش ما يعطون ظهر؟ هذولا ما يشوفون. خير خير انا صار بطل. لك شنو؟ والله حركة حلوة شباب، والعباس مريني شلون جابها، جبتها هيك من يمه. لك يا يابا وخير يا يابا، والله ما بيكم خير. لك اوه انه هو ضربها. ايه صحيح انه هذول ما يشوفون. عزة وي لك جول، الجول الثاني يا شباب، كان الجول الثاني يا شباب. طبعا بالكلاش راح العب فيديو، يمكن حسن راح يطب وياي، قال انا موافق واطب وياكم، يعني هو قال انا راح اطب باللعبة ماينكرافت ونبني بناء حلو. طبعا مصطفى Game Over اذا قال لي، اوه شباب جت من يوم مصطفى Game Over، يعني اعرف اني عنده اشكال الTNT، انا عندي بس TNT وحدة. شنو يعني اشكال TNT؟ اشكال، انا عندي بس نوع من نوع واحد ما يفجر، بس وحدة، وعلى ما تفجر كل المنطقة. وذا هواي عمي ذا هواي TNT تفجر الدنيا تفجر. يلا يا شباب طبعا وي وي ولك لك هذا لك هذا الكوتشي، نشوف انا وين وديته. صافنين هيجي، انا صافن باللعبة. شباب خلاص الدور الثاني. شباب اذا عجبتكم هاي الحلقة لا تنسون تضغطون لايك وتشتركون بالقناة، لا تنسون الشغل الجرس. اكو عالم يقول دق الجرس، اشتركوا بقناته ودق الجرس. يعني شنو دق الجرس؟ هسه احنا عندنا جرس دقه، بس دقه يصير تنن ساعات. شباب اذا عجبتكم هاي الحلقة لا شوفوهم الحين منك باعوا هسه اشوفكم اياهم. شباب لا تنسوا اللايك واشتراك بالقناة. شوف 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 قاعد يتدربون. شباب اذا عجبتكم هاي الحلقة لا تنسوا تضغطوا لايك واشتراك بالقناة. مع السلامة، باي باي يا شباب.